الطيبين. طبعا رجعت لكم حلقة جديدة من قناتكم مصطفى اندرويد. طبعا احب اشكر 500 مشترك، ويعني قليل الشكر بحقكم. ان شاء الله نوصل الى 1000 مشترك، وان شاء الله نعبر 1000، ومحضركم هواية اشياء. طبعا شباب احب يعني اشكركم من كل قلبي، okay. وبالنسبة للمضغوطين، يعني هذا يجي يغلط وهذا ما ادري شنو، يعني على كيفكم شوية بالبلاغات. ترى اني نيتي مجرد اساعدكم والله العظيم، لا اكثر ولا اقل. okay شباب، اليوم جبت لكم طريقة مضمونة 100%، يعني مضمونة الى درجة. شباب هذا الحساب قبل شوية سويته، شوف ايش قد صار ماشي، وشوف هذول المتابعين ابد ما جاي يوقفون. okay شباب، طبعا هاي مو شو اسمه مال دعم وما ادري شنو، هذا هيك سويته يعني كمساعدة للمتابعيني ماشي. فراح اجربه بحسابي هذا المعرف، راح شوفوا يعني المتابعين ما يوقفون 65، شوفوا. okay راح اخلي مع رابط الصفحة بال description. okay طبعا خلينا نجربها. هذا حسابي القديم طار. المهم الطريقة شلون. طبعا شباب انا سويت الحساب، هذا الحساب سوي له follow. okay شباب، انا ايش سويت؟ سويت هذا الحساب ضفت بيه شكو مشهور وشكو بيجات عراقية قوية ماشي. شو تسوي؟ تيجي تدخل على ال following. شوف شباب خلينا نشوف متابعين ايش قد، 402. okay خلينا نشوف ورا ما نطبق الشروط ايش قد راح يصيرون. نجي نتابع 133 واحد تقريبا، نتابعهم. طبعا شباب بس اتابع كلهم وارجع لكم. طبعا رجعت لكم شباب ورا ما ضفت كل اللي مسوي لهم follow، مثل ما تشوفون ضفنا كلهم. نجي الصفحة، تروح لصفحتك، نسوي refresh، 5 زادوا 3 شباب. هسه يعني بس قبل، اول ما سويت هذا الحساب الجديد يعني هو اجوني 65 واحد، شوفوا يعني يزيد، يظل يزيد. okay ويعني ما تصدقون والله، هذا ما صار لي تقريبا، ما صار نص ساعة من سويته، يعني اقل من نص ساعة. هم شوفوا الزيادة ما توقف. هذا حساب الثاني. okay شباب، ومحضر لكم حساب راح انشره لكم، يعني كالعادة مثل ما عودتكم شباب، هذا الحساب راح انشره لكم. وهذا الحساب اللي سويته اني، شوفوا يعني الزيادة ابد ما توقف عندكم. وهذا حسابي حتى ضيعته. okay شباب، 6 12، شوفوا شباب يعني زيادة كلش كلش حلوة. واتمنى يعجبكم الشرح، ولا تنسوا ال like والفيديو، يا لا لا تنسوا ال like والاشتراك في القناة. واسف على السحق لان دا احكي بسرعة يعني اعذروني. كان وياكم اخوكم مصطفى اندرويد، والسلام عليكم.